شباب نقعوا برا. أنا ما قتلتوش، أنا يلي علقت لك إياه بالساحة. اللي قتله غريمك، شو بعرف ناطر؟ ما تروح تستد منه. أنا إذا بدي أقتل حدا بقتلك لإلك. آخ آخ، شو كنت متمني أوصل لك قبل ما يوصل لك نمر، بس يا خسارة إليش نصيب. أنت قاتل خيي الكبير وأنا إلي حق عندك، وطاري عندك وراح آخده. ها بدك تاخده؟ خدوه. امسكوه. يلا ولك. لما بدك تاخذه لتارك بتحط عينك بنص عيني، مثل ما حطيت عيني بنص عين خيك هذاك اليوم. وش يا وش، ما بتعلقوا لمختار هيبتك كرمال الغريب، الغريب اللي عملك مثل الصرماية، امتى ما بده بيشلحك وامتى ما بده بيلبسك. اقتلني اقتلني وخلصني، بقول لك اقتلني وخلصني. سيك تتنوا لك. اسحب اسحب. ما هيك بتتاخد التارات ولك يا بابا، بدك كتير فتفشك. معقول تتركه بعملته يا الجبل؟ هذا مثله مثل الجحش احمد، مثل كتار بلفهم نمر وضحك عليهم. انت شو مفكر؟ قديش بيكون نمر مبسوط ونحن قاعدين عم ندبح بعضنا؟ الحقوني بالكرة على السيارة وخليه ابو بشرى يلاقينا على الطريق. حملوه.